السلام عليكم شباب، رجعنا لكم فيديو جديد وياكم احمد حيدر. طبعا شباب اليوم راح اعلمكم، يعني راح اعطيكم شروحات تخص الراوتر مالتكم، اي كل ما يتعلق بالراوتر مالتكم. فاولا ندخل على هذا البرنامج اللي هو WiFi Protector، وندوس على الخيارات مالته اللي بصف زر ال home. تطلع لنا هاي الواجهة، ندوس على هاي، ندوس عليها راح يعطيك عنوان ال IP مالتك، مال الراوتر مالتك. فنروح نكتبه بالانترنت على مود ندخل للراوتر. هياته هذا انا اللي عندي. راح يطلع لك، يعني من يعطيك عنوان ال IP راح يكتب لك كلمة السر، اسم المستخدم وكلمة السر. بدو تكتب admin و admin، اثنيناتن admin، يعني تكتب مثلا هيجي ال admin با ADMIN، اثنيناتن تكتبهن. فنرجع على الراوتر، هذا الراوتر هاي TP-Link مالتي. فنبلش بالشرح. اول وحدة هاي ال LAN وال WAN، هاي عفوا ما عليكم بيها. ثاني وحدة هاي يعني مثلا هم يعني هاي هم يعني ماكو، ما تستعملوها لا هي ولا الثالثة. فنروح على ال network. ال network شباب، ال network ندوس على ال LAN. ال LAN هنا تقدر تغير ال IP مالتك، يعني على مود ما حد ما يعرفه، او اذا تريد تشغل شبكات ال EarthLink، شبكات ال EarthLink اذا تريد تشغلها تغير عنوان ال IP مالتك، تسوي 3.3، يعني 192.168.3.3، وتدوس له save. راح يسيف عندك هو يعني يتغير هذا، يتغير ال IP مالتك وتشتغل شبكات ال EarthLink. والرابع يعني هذا ال wireless. ال wireless هنا تقدر تغير الاسم، انا مسميه احمد slash يعني شارحة H. فاذا تريد تكتب اي شي بس تكتب هنا وتدوس له save هنا. انا ما اريد اكتب فخلي ادوس له، انا ما اريد اكتب فخلي ادوس له مسح، هاي دست له مسح. وهنا الثانية ال wireless همين، هنا تقدر تغير الرمز مال الشبكة مالتك. فهنا تكتب الرمز اللي انت تريده هنا، اللي هو انتبهوا هذا server IP، Rhodes server IP. وهنا تعيده مرة لخ همين Rhodes password. وبعد وين ها، وبالاخير همين تكتبه، يعني تعيده مرة اللخ ال password، يعني ثلاث مرات او مرتين تعيده، مثل ما شايفين انا عايده هنا وعايده هنا. وراها تدوس له save، هاي تدوس له save. فانا ما اريد اغيره. بعدين تجيك DHCP، تدوس عليها وتدوس على ثاني وحدة. هاي هنا يعني ينطيك منو يعني منو مكنك على الشبكة مالتك، الأسامي مال الأجهزة اللي مكنكين على الشبكة. تدوس لل refresh. هسه أنا بس ثلاثة مكنكين اللي هم ثلاثتهم أندرويد، يعني ما عندي لا حاسبة ولا آيفون. هاي ثلاثة هنا. وطبعا بالاخير عندنا تروح على system tools، تدوس عليه راح يطلع لك هنا reboot، هاي تعوفه. تدوس على ال password. ال password هنا تكتب، يعني اذا تريد تغير ال admin، admin مال راوتر، يعني كلمة السر والاسم المستخدم مال راوتر، اذا تريد تغيرها اثنيناتين على مود ما يخترقون الراوتر مالتك، تكتب هنا admin. وخلينا نكتب admin، وهنا همين admin. هنا new username، هنا تكتب مثلا انا اكتب احمد احمد، وهنا اكتب هم احمد. هنا أنا عيده، يقول لك عيد ال password، تكتب احمد. لا، يعني انا اكتب احمد بس يعني ايش تكتب؟ اكتب كيفك. فتدوس له save. هنا أنا يقول لك اسم المستخدم، كلمة المرور. خلينا نجرب نكتب admin، هنا admin، يقول لك غلط. خلينا نكتب احمد، وهنا همين احمد. هاي باعوا شباب، دخل على الراوتر مالتكم. فهاي مثل ما قلت لكم هاي ال password، و يعني هذا كل ما يخص الراوتر مالتكم التابع لكم. فإن شاء الله شباب يعجبكم الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تضغطون like، وإذا ما عجبكم dislike، وأرجو أن تشتركوا بقناتي. وكان وياكم أحمد حيدر، وشكرا شباب.